السلام عليكم الاصدقاء ديالي وخوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. اصدقاء ديالي، في هذا الفيديو الجديد غادي نشوفوا التحركات ديال الفنان ديالنا سفيان رحيمي اللي اليوم قدم assist. دائما سفيان رحيمي كيخلي اللمسة ديالو حاضره في المباراه. كنا كنتمناو عادل تاعرابت نكونوا نشوفوا في هذه المباراة ويلعب ضد سفيان رحيمي باش تكون واحد المباراة مغربيه، ولكن عادل تاعرابت دخل كاحتياطي. اصدقاء ديالي، واحد الفيديو رائع جدا يستحق المشاهده، غادي نخليكم تشوفوا وحكموا وعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. كنشكر كل واحد شجعنا ب like وبتعليق محفز. اصدقاء ديالي، ما غاديش نطول عليكم، ندوزو نشوفوا الفيديو. خوتي العزاز، كما شفتوا معنا سفيان رحيمي كيخلي المكانة ديالو دائما حاضره مع الفريق ديالو. كنتمناو صراحة يكون حاضر في المونديال، وغادي نتسنى التعليق ديالكم شنو كتمناو من سفيان رحيمي، واش يكون مع وليد الركراكي في كاس العالم او لا لا. اصدقاء ديالي، هذا هو السؤال. كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي تباركوا على داك like باش الفيديو هذا يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشاركينش في القناة، كون ما اشتركتوا في القناة وفعلتوا الزر ديال الجرس كل ما توصلتوا بالجديد ديالنا. تهلاو لي فراسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العادة. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. السلام عليكم.